Plena calle con tres niños y el que viene en camino. Cuatro niños. Sin ninguna ayuda. Donde السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اسبانيا كاملة كتهضر على هاد السيدة. الإخوان والأخوات، خصنا نكونوا عندنا الجرأة نقولوا الحقيقة، ما نبقاوش نطبلوا الباطل بحال اللي كيعملوا بعض منهم. لا، الحق عليك وعليا. هاد السيدة هادي مغربية، اسبانيول كاملين كيهضروا عليها دابا حاليا وكيقولوا شوف المغاربة شنو كيعملوا، اي حنا كيعملونا فحالهم. والفعايل فحال هادو هما اللي كيخليو الحزب ديال فوكس يطلع والعداء للمغاربة والمهاجر يطلع. للاسف كاين بين بعض المغاربة كيوسخوا الصورة ديال المغرب والمغاربه. هاد السيدة هادي كتقول لهم انا عندي ثلاثة ديال العيال وحامله بالرابع وما عنديش مساعدات اجتماعيه، محتلة الدار ديال الناس 13 سنه، ما كتخلص لا ضو لا ما لا كرا، وكتخلص اكثر من المتقاعدين الاسبان، ورغم ذلك كتقول لهم انا ما كتخلصش في مساعدات. انا دائما كنقولها، ما بقاتش في التخرج ديال العينين في اللسان. حصلتها واحد الصحفية طيحتها في ال piège او في المصياده. اذا كنت اذا كتغوت وكذا، خصك تعرف الساعة اللي تجاوب على الصحفي، تعرف ما تقول باش ما يسميوش مغاربة كاملين ماشي مزيانين. الصحفية عملت لها واحد السؤال piège، اي مصياده، باش تعرفها شحال كتخلص، ونجيو نسمعوا التصريح على اللسان ديالها باش ما نطيحوش عليها الباطل. Chadia tiene tres hijos y un cuarto en camino. ¿Qué dinero entra en la casa de ustedes? El ingreso mínimo vital. ¿Cuánto es? Son lo que cobro ahora son 869. Es que no puedes, no, no te alquilan. كيف ما سمعتوا الاخوان والاخوات، كتخلص 869 ديال الاورو، نقولوا تقريبا مليون ديال الفرنك مغربيه، 869 ديال الاورو. وانا كنعرف اسبانيول هنا حياتهم كاملة خدامين، والله ما كيتخلصوا هاد الخلاص في التقاعد ديالو، وانا كنعاشر الاسبان بزاف. Ingreso mínimo vital اللي عنده هو 869 ديال الاورو، حامله بثلاثة ديال العيال، عندها ثلاثة العيال وحامله بالرابع، وكتقول لهم انا ما كيعطيوني حتى شي واحد، ما كيعاونني وما عنديش مساعدات اجتماعية، وبهذا الثمن هذا ما نقدرش نكري. هادشي كذوب. بهذا الثمن هذا والضمانات ديال trabajadora social المشغلة الاجتماعية تكري ويعاونوك. للاسف جميع وسائل التواصل الاجتماعي كيهضروا على هذا السيدة هذه وكيقولوا مغربية. كنشوف بزاف ديال ال youtubers كيطبلوا نهار اللي كتكون شي حاجة كتضر بالجاليه المغربية، كيمشيو يطبلوا، هما عارفينهم بانهم مظلومين ظالمين وكيطبلوا لهم. ودابا هادي ظالمه الناس 13 سنة ما خدامه ما ردامه، 869 ديال الاورو تقريبا مليون ديال الفرنك مغربية، لا ضو لا ما لا كرا، ثلاثة العيال والرابع، وكتقول لهم انا ما عنديش مساعدات اجتماعية. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الظلم ظلمات يوم القيامة. وزيدكم حاجة أخرى، هاد ال ingreso mínimo vital اللي كتخلصو 869 ديال الأورو، كاين واحد complemento ديالو، complemento ديال infancia، فحال والو تكون كتخلصو، والراجل ديالها فحال والو يكون خدام في ال noir أو شي حاجة أو لا هادي. وأنا متأكد هاد السيدة هادي غادي يمشيو يبحثوا لها في الأملاك ديالها في المغرب، غادي يجبروا عندها إما شي أرض أو شي دار أو شي، لأنها 13 سنة ما كتخلصش، لا كرا لا ضو لا ما، وهادشي راه كيدي أكثر من 50% في الخلاص هنايا في إسبانيا، وعايشة باطل. والأغلبية أو هاد السيدة جبرتها الماكلة باطل، كتمشي لديك كاريتاس وديك كروس الروخة وهادي، لأن اللي ما كيحشمش كيكون عنده cara dura وجاه قاصح يمشي لأي حاجة. اكبر عمليات طرد او تشريد ديال الاسر في التاريخ ديال اسبانيا هي هذه ديال الكوبينداس، وكنت تكلمت عليها في الفيديو اخر. 300 عائلة جراو عليها، طردوها من الديور لانها محتلين الديور. 182 ولد صغير وطالبين الديور ديال ال social. عندك ingreso mínimo vital، عندك complemento ديال infancia، و100% راجلك خدام شي خدمة تحت السداري وباغا الديور ديال ال social. العيال، واش العيال كتعملوهم باش يكون عندهم شي مستقبل؟ لان حنا جينا لهنا باش يكون عندنا واحد المستقبل مزيان، او باش يخدموا عليكم، او باش تخلصوا عليكم. هذه واحد النقطة مهمة الاخوان والاخوات، لانني كنشوف شي حوايج ما كيعجبونيش، ماشي كل شيء، ولكن هذا واقع الاخوان والاخوات. والناس اللي بنفسها والاحرار واللي كتجيها النفس على المغرب والمغاربة غادي تكون متفقه معايا في هذه القضية هذه. الاولاد ديالنا كخصنا نقريوهم، بغا يقرا هو هذاك، انت الواجب ديالك امام الله وامام الضمير ديالك وامام المجتمع، عمل الواجب ديالك، استثمر في ولدك، على الله يكون شي حاجة. حنا déjà كيقولوا لنا ديك الكلمة هذيك ونزيدو ما نقريوش ولادنا. وكنشوف بعض المناطق ديال اسبانيا بزاف ديال الاولاد ديال المغاربة كيعملوا شي حوايج ماشي هما هادوك. النسبة ديال المغاربة اللي كيكملوا القراية ديالهم هنايا في اسبانيا او كيحصلوا على مناصب مزيانه قليله وقليله بزاف. هادشي من الوالدين، لان هاد السيدة هادي كتعمل دابا هادشي ما كتخممش في العواقب، بان راه ولدها كيشوف كيطلع العيل معقد وضد ال système، مع انه ماشي هيدا، ولكن العيل كيشوف وكيقرابي داكشي. اذا هاد السيدة هادي كتربح تقريبا مليون ديال فرانك مغربية، 869 ديال الاورو، والله ما كيديوها español، كنعرفهم هنايا وخدموا وعمرها ما خدمت. ingreso mínimo vital زائد complemento ديال infancia ديال ingreso mínimo vital، وكتقول لهم ما كيعطيونيش مساعدات. حصلاتك الصحفية بديك السؤال شحال كتربح، صحفية صحاب لانتيا ما عندك حتى مدخول، واذا كنتي مطوره بديك التخرج ديال العينين عرفت تلعب باللسان ديالك، الحلاوة ديال اللسان راه شي حاجة. 13 سنة وانت محتلة الدار ديال الناس، لا ضو لا ما لا كرا، باطل، عايشين باطل. وفي المغرب تجبر عندها الاملاك، شي 13 سنة ما تخلصش هنا في اسبانيا الكرا، والكرا كيدي اكثر تقريبا فوق 50%، راه بزاف. جميع español كيهضروا على هاد السيدة هادي وكيقولوا المغاربة، كيقول لك شو شحال كتربح و13 سنة وهي ما مخلصاش. كونوا في مستوى، عليو الراس ديال بلادكم وديال المغاربة، لان كنعيو نكافحوا باش تكون شي حاجة مزيانه، ولكن في الاخر كيقول لك المغاربة كيعملوا كلشي في mismo saco. وهادشي هو اللي كيعمل باش كيطلع فوكس. حتى كيبان لك عادي كتقول فوكس، ولكن غادي تشوف هادشي مع المدة التاثير ديالو على الاولاد ديالك وولاد ولادك والاجيال اللي غادي يخلصوا الثمن، ومن حقهم، لان كيشوفوا شي حوايج ماشي هما هادوك. ويمكن نزيرو في المساعدات الاجتماعية بحال اللي وقع في فرنسا. اذا مشات تبدلت الحكومة الله يحفظو، كان المستقبل لا يبشر بالخير بالنسبة للمغاربة، خاصة هنايا في اسبانيا اذا طلع فوكس مع البيبي. الله يعطينا وجهكم، compartiو هذا الخبر هذا، جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.